الرحمن الرحيم. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال ما تركنا استلام هذين الركنين اليماني والحجر في شدة ولا دفاع منذ رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمها متفق عليه. وفي رواية رأيت ابن عمر يستلم الحجر بيده ثم قبل يده وقال ما تركته منذ رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن ام سلمة رضي الله تعالى عنها قال شكوت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم اني اشتكي فقال توبى من وراء الناس وانت راكبة فدخت ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الى جنب البيت يقرا بالدور وكتاب مسطور متفق عليه. وعن عابس بن ربيعة رضي الله تعالى عنهما قال رأيت عمر يقبل الحجر ويقول إني لا أعلم إنك حجر ما تنفع ولا تضر ولولا إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل ما قبلت فمتفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ذكر به 70 ملكا يعرفون اليماني فمن قال اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قالوا آمين رواه ابن ماجه. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من طاف بالبيت 7 ولا يتكلم إلا بسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله محيت عنه 10 سيئات وكتب له 10 حسنات ورفع له 10 درجات ومن طاف فتكلم وهو في تلك الحال قال في الرحمة برجلين كخالد الماء برجلين رواه ابن ماجه. وعن محمد بن أبي بكر الثقفي رضي الله تعالى عنهما أنه سأل أنس بن مالك وهما غاديان من ميلاد إلى عرفة كيف كنتم تسمعون في هذا اليوم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال كان يهل منا المهل فلا ينكر عليه ويكبر المكبر منا فلا ينكر عليه متفق عليه. الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نهرتها هنا ومن كلها منحل في رمالكم ووقفتها هنا وعرفت كلها موقف ووقفتها هنا وجمع كلها موقف رواه مسلم. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من يوم أكثر من أن يعجب الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة وإنه لا يدعو ثم يباهي به الملائكة فيقول ما أراد هؤلاء رواه مسلم. وعن ابن صفوان قال رضي الله تعالى عنه له يقال له يزيد بن شيبان قال كنا في موقف لنا بعرفة يباعده عبد من موقف الإمام جدا فآذانا ابن مربع الإنساني فقال إني رسول الله صلى الله عليه وسلم إليكم يقول لكم قفوا على مشاعركم فإنكم على يد من إذ أبيكم إبراهيم عليه السلام رواه الترمذي وأبو داود وابن ماجه. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل عرفة موقف وكل منى منحل وكل مزدلفة موقف وكل في جنة مكة شريك ومن حرم رواه أبو داود والدارمي. وعن خالد بن هولة رضي الله تعالى عنهما قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يحسب الناس يوم عرفة على بعير قائما في الركابين رواه أبو داود. وعن عمرو بن شعيب رضي الله تعالى عنه عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الدعاء دعاء يوم عرفة وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير رواه الترمذي. وروى مالك عن حديث عبيد الله إلى قوله لا شريك له. وعن طلحة بن عبيد الله بن كريم رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما رؤي الشيطان يوما هو فيه أصغر ولا ذهب ولا أخفر ولا أضيق منه في يوم عرفة وما ذاك إلا لما يرى من تنزل الرحمة وتجاوز الله عن الذنوب العظام إلا ما رؤي يوم بدر فقيل ما رؤي يوم بدر
فيقول الملائكة يا رب فلان كان ينهى وفلان وفلانة. قال